مستمعينا الكرام، في ظل العديد من التحديات والأزمات الدولية المحيطة بالأردن، كان هناك ضغوطات حادة على الاقتصاد الوطني في عام 2024، فيما ينتظر المواطن أن يكون عام 2025 أفضل بكثير على صعيد السلام أولا، والأسعار وفرص العمل والعقارات والمحروقات والذهب وغير ذلك ثانيا. ولكن ماذا يقول أهل الاختصاص في هذين الاتجاهين؟ اسمحوا لي أن أرحب عبر الهاتف بالدكتور رعد التل، رئيس قسم الاقتصاد في الجامعة الأردنية. دكتور رعد، صباح الخير. صباح الورد. نشكر تواصلك يا سيدي. الله يكرمك. بداية، ما هو الحصاد الاقتصادي لعام 2024 على صعيد الموازنة، التضخم، الدين العام والبطالة؟ والله كل هذه مؤشرات مهمة عادة حينما نقيم الأوضاع الاقتصادية نعتد بهذه المؤشرات. النمو الاقتصادي حدث نمو لكنه متباطئ ولا يزال ضعيف بحكم الضغوطات التي تتعرض لها المنطقة كلها، وأيضا هناك ضغوطات محلية في أكثر من اتجاه ممكن أن نتحدث عنها. فمعدل النمو الاقتصادي المتوقع حوالي 2%، 2.4، وهو معدل نتمنى أن يزيد خلال العام 25. بالنسبة للموازنة، مشروع قانون الموازنة تم إقراره من قبل مجلس الوزراء وتقديمه حسب الأصول إلى مجلس النواب. الموازنة تعاني من عجز مركزي تقريبا 2.2 مليار، حجم الإنفاق كله 12 مليار ونص، وحجم الإيرادات المتوقعة تقريبا 10 مليارات. على صعيد المالية العامة سوف تضطر الحكومة للاستدانة، وهذا ما سوف يشكل ضغط على المالية العامة. بالنسبة للتضخم، معدلات التضخم هي معدلات تقريبا خلال العام الحديث شهر 10 أظهرت الأرقام أنه 1.5، وهي معدلات تضخم مقبولة. استطاع البنك المركزي من السيطرة على مستويات الأسعار بشكل عام وسط ضغوطات تضخمية سواء خارجية أو حتى أحيانا داخلية فيما يتعلق بأسعار المشتقات النفطية. في معدلات البطالة إذا ما استعرضنا لا زالت 21.5%، وهي معدلات مرتفعة نسبيا. نتمنى أن تنخفض أكثر في هذا العام، عام 25 الذي ننظر إليه بعين متفائل إن شاء الله. نعم. إنه ممكن أن يحدث نمو صحيح سوف يكون بطيء لكن يتجاوز عتبة 2.5 بإذن الله. نعم. كيف تقرأ فاعلية وانعكاس الإجراءات الحكومية وخاصة في مجال العقارات، السياحة، الطاقة والاستثمارات الأجنبية على الاقتصاد الوطني؟ والله الحكومة قدمت حزمة من القرارات أنا بعتقد أنها جيدة جدا. هذه الحزمة بهدف تحريك الاقتصاد والطلب الكلي بالذات، لأنه اليوم عليك أن ضمن الهامش المتاح أن تدفع باتجاه زيادة هذا الطلب الكلي. فالحكومة على صعيد العقار، على صعيد حتى إعفاء بعض فيما يتعلق بالمركبات اللي لها مدة مش مرخصة، فيما يتعلق في إعفاءات قدمت على الصادرات، على قطاع الخدمات، حتى في طريقة تعاملها الأخيرة مع السيارات الكهربائية والترخيص، تظهر كم عالي الفكر الاقتصادي أكثر من أنه المحاسبي. نعم. عم تحاول حتى لو انخفضت الإيرادات في الأمد القصير أن تدفع باتجاه زيادة الطلب الكلي، والذي سوف ينعكس باتجاه إيرادات أن تزيد في الأمد المتوسط والطويل. نعم. فإجمالا القرارات خلال 100 يوم من عمر الحكومة أنا بعتقد غاب عن الحكومة السابقة مثل هذه القرارات خلال 4 سنوات. فهذا تفكير في الاتجاه الصح ضمن الهامش المتاح، بعتقد أنه جيد جدا. نعم. برأيك ما هي أهم التحديات التي تقف أمام الحكومة والنمو الاقتصادي الوطني، وما هي توصياتكم في هذا الإطار؟ بعتقد اليوم التركيز على الاستثمار الأجنبي المباشر وعلى السياحة وعلى الصادرات هو المفاتيح الأساسية. الاستثمار الأجنبي المباشر لم يتجاوز 400 مليون خلال هذا العام، وهو رقم ضعيف جدا ورقم لا يمكن أن يحدث أو يحرك الاقتصاد. اليوم تركز الجهود على استثمارات أجنبية بتساعدك في مشاريع عملاقة ممكن تسويها خلال السنتين القادمة. والسياحة يجب أن ندفع باتجاهات متقدمة حتى نزيد من الدخل المتأتي من السياحة من خلال زيادة عدد السياح. وثالث المحاور هو ما يتعلق بالصادرات. اليوم زيادة الصادرات وتحسينها أعتقد أنه رافد مهم للاقتصاد الأردني. إذا ما فكرنا بهذه الثلاثية أنا بعتقد أنه راح يكون عندنا كويك وين،
نحقق استفادة سريعة ونخدم الاقتصاد المصري. نعم. وبرأيك كيف سيكون عام 2025 اقتصاديا مقارنة بعام 2024؟ هل سيلحظ المواطن في الفترة القادمة في عام 2025 مزيد من التحسن السريع؟ نأمل ذلك، وهو مشروط أولا باستقرار المنطقة بنهاية نعم. هذه الحرب المشعورة على الأهل في غزة فلسطين. استقرار سوريا ولبنان سوف يكون عامل أساسي في حركة البضائع، في حركة السلع، في المساهمة في إعمار سوريا، في الأيدي العاملة التي سوف تعود إلى سوريا. هذا سوف يخلق كمان حاجة في سوق العمل الأردني. اليوم نحن كلما استقر الوضع الإقليمي كل ما ساهم في تحسين معدلات النمو الاقتصادي. الدكتور رعد التل، رئيس قسم الاقتصاد في الجامعة الأردنية، شكرا جزيلا لكم. شكرا جزيلا لك. حياكم الله. شكرا.